تسأل عن الأصوات التي تخرج من المهبل هل تفسد الصلاة؟ أختي أم محمد من مصر بارك الله فيك، بالنسبة لما يخرج من قبل المرأة من الريح أو سلس الريح، أقصد الريح، هذا محل بحث وكلام عند أهل العلم، والراجح من قول أهل العلم أنه لا يبطل الوضوء ولا تفسد الصلاة إذا خرج أثناء الصلاة. فالمرأة التي يخرج من قبولها شيء من الهواء أو الريح مثلا أو الفقاعات هذا لا يضر صلاتها ولا ينتقض وضوءها، ولله الحمد والمنة.